مرحبا بكم أصدقائي. اليوم بعلمكم كيف تهكروا لعبة صابواي. أول شيء تروح على جوجل. تاني شيء تكتب هابي مود. هابي مود اسم التطبيق اللي تحمله وتهكر منه أي لعبة. هابي مود، تكتب هابي مود. بعدين بيجيك أول خيار اللي قدامك تنزيل أندرويد لام هابي مود 2.2.3. تضغط عليه أول واحد. بعد ما تضغط عليه بيجيب لك كلمة أحدث نسخة قدامك الحين. أحدث نسخة، كلمة أحدث نسخة. تضغط على أحدث نسخة. بعدين تضغط تنزيل. بعد ما تضغط تنزيل هو بيبدأ يحمل. الحين تطبيق يحمل. هابي مود. لما يحمل التطبيق برجع لكم. رجعت لكم طبعا بعد ما خلص التحميل. الحين قدامك هابي مود. هابي مود 2.2.3 APK. تضغط عليه يقول لك التالي تثبيت. بعد ما يثبت التطبيق بيقول لك اسم اللعبة اللي تبغى تهكرها. بعد ما نقول لك اسم اللعبة انا بقول لك بعد الخطوات اللي بعدها. طبعا بستنى بعد ما نقول جرب التثبيت. برجع لكم بعد ما يتثبت ويخلص. رجعت لكم بعد ما تثبت التطبيق. تم تثبيت التطبيق. اضغط فتح. بعد ما تضغط فتح بيجيك التطبيق. بيجيك بنفس الصورة اللي الحين عندك على الشاشة. يجيك كده التطبيق. طبعا تكتب اسم اللعبة اللي تبغى تهكرها. طبعا اسم اللعبة صابواي. تختار اللعبة. طبعا اول واحدة عندك صابواي. طبعا في طرق كتيرة مرة للتهكير، بس الطريقة احسن طريقة فيهم كلهم بتظبط عندك 100%. يعني كل الشخصيات عندك مفتوحة، كل الكفر بورد عندك مفتوح، كل شيء عندك مفتوح في اللعبة. اول واحدة عملات غير محدودة مفاتيح فتح. الرقم 933 عملات غير محدودة مفاتيح فتح. تضغط تحميل. يقعد 10 ثواني بعدين يبدأ يحمل. والحين طبعا التطبيق يحمل. المهم شوف هنا التطبيق يحمل 3. طبعا برجع لكم بعد ما التطبيق يحمل. طبعا رجعت لكم بعد ما التطبيق حمل. رجعت لكم. أول ما التطبيق يحمل عندك تضغط التثبيت. طبعا بيجلس وقت. برجع لكم بعد ما خلص التثبيت. رجعت لكم بعد ما تثبت التطبيق. تم تثبيت التطبيق. تضغط فتح. حين بتبدأ النسخة المهكرة صابواي. طبعا اي شيء في اللعبة ينزل جديد، مثلا شخصية جديدة تنزل في اللعبة على طول بتكون معاك. الفلوس حقتك غير محدودة. الذهب غير محدود. كل شيء عندك غير محدود. حتى بتلاقي الفلوس والذهب عندك 444 مليون. ولو ضيعت 444 مليون مثلا برضو بيكون عندك كل شيء في اللعبة. إذا ضيعت أي ذهب بيكون عندك. اطلع من هنا.
اطلع منه. كل شيء بيكون عندك، يعني اذا ضيعت فلوس بترجع لك، اذا ضيعت اي شيء بيرجع لك. الفلوس غير محدودة، غير محدودة، يعني تضيع اي شيء بيرجع لك كمان. دقيقة اللودنج يعني تحميل. دقيقة طبعا التطبيق ياخد له وقت عشان يحمل. لو النسخة العادية على طول سوي لودنج، وصل للآخر على طول تبدأ اللعبة. عشان دي النسخة المهكرة. دقيقة أول مرة تطول، لكن إذا فتحتها تاني مرة ترجع لك كل شيء. يورو بقول بسوي أي شيء، ما في مشكلة. أي شيء اضغط أي accepted، اضغط tap to play، اضغط للعب. دقيقة طبعا هو الحين يعلمني. يا أخي بعد ما اخلص التعليم بوريكم بعد ما اخلص التعليم بوريكم الشخصيات والكفر بورد. والفلوس غير محدودة زي ما قلت لكم، تضيع اي شيء يرجع لك تاني. الحين بموت. اوريكم الفلوس وكل شيء، كل شيء غير محدود. شوفوا الفلوس 444 مليون، وده المفاتيح اقصد 444 مليون. لو ضيعت مثلا منهم يرجعوا لك، اذا ضيعت منهم يرجعوا لك. كل الشخصيات مفتوحة طبعا، كل الشخصيات مفتوحة، حتى هذا حق الفيسبوك مفتوح، كله مفتوح. مثلا هذا الشخصية كله مفتوح. كل الشخصيات مفتوحة، لو تشوف حتى آخر شخصية في اللعبة مفتوحة. كله مفتوح، كله شاري. أنا مو شاريت ولا شيء، بس تفتح التطبيق المهكر يكون معك. دقيقة نشوف آخر شخصية مفتوحة فين. آخر شخصية كل شيء معك، أي شيء يظهر جديد على طول اللعبة تشتري لك عشان النسخة المهكرة. دقيقة وين آخر واحد؟ ليه زمن ما لعبت اللعبة. كلها شخصيات جديدة، كلها معاه، أقدر ألعب بأي شخصية. طبعا اللي يحبوا صابوي أبغاهم يهكروه. طبعا دقيقة هذه مثلا هذه الشخصية اللبس حتى حقها المفروض بذهب، لكن كل شيء مفتوح. هذا مثلا الثلاث شخصيات مفتوحين. مو مهم، كل شيء مفتوح. ندخل على كفر بورد، كل شيء مفتوح. دقيقة اختار هذا مثلا، كل شيء مفتوح. شخصية معنا يعني ما في مشكلة في اللعب عادي. طبعا دقيقة اوريكم، ما في مشكلة في اللعبة شغالة.